وكي كي كيصيفط لصحابو هذا، كيقول له: "او ضربتها". واش هذه كاينه؟ فين عمر كان هذا الشيء؟ فين عمر كان هذا الشيء؟ و راه حتى شي وليه ما كتبغي تقاس ولا تعنف ولا تضرب. وتليفوني ما كانش كيكون معايا باش نصور، وعندي تصويره وحده اللي قدرت نصورها، تنعس عاد قدرت نصورها. كانت قجه هنا وهذا la trace ديال التصرفيقه بحال هكا كانت مصوره هنا، باقا عندي التصويره هذيك هي الوحيده. وكنت كنقدر، عرفتي شي حوايج كنت ماشية بنيتي وكنقول وشيماء غاده بنيتي، وربي شاهد عليا انني غاده بنيتي، ما عمرني نويت الغدر. اي حاجة كنبغي اي كلمة نكتبها خاصني نتشاور. وتا داك ستوريات وداك الشيء اللي كنت كنحط ماشي انا كنحط، خاصني تنتشاور وتنشو تيشو تي هو اللي يقرر باش نحط داك الشيء ولا ما نحطش داك الشيء. يعني وشي حوايج.